نجم، شنو السالفه؟ شو ويا group؟ طب اشوفك بيه، ايش قد ضايف جروبات؟ يا معود، البنات كل ساعة ضايفتني وحده ب group، كل ساعة حاضر لي وحده، والله مليت. هاي شنو يعني؟ معقولة انت عندك بنات كومة ويضيفنك وتحضرهن؟ معقوله؟ يا معود، الخاص محترق حرق، اليومية 100 طلب صداقه يجني، ولا وحده وافق. هاي شنو هاي؟ اي لا، ايش عبالك؟ ايش عبالك لعد؟ زين، اقول لك شو، انا ولا بنيه تضيفني ابد، ولا وحده تضيفني. اريد وحده تضيفني، شلون؟ لك هذني مو ياهل يجي يضيفنه، يردن واحد ثقيل وما يجاوب على الخاص، واهم شيء اهم شيء ما ينقط بكرت رصيد، هاي السوالف. يعني هسه اذا وحده تقول لك دز كرت، ما تدز لها؟ هاي شبيك؟ اني نجم انقط من بنيه؟ ايش فيك كرار؟ ما تنقط مو؟ تعال اليوم، ايش راح اسوي بيك؟ هسه من الصبح لي هسه ولا وحده تجاوب. جاوب انت، بالله اتصل عليها. اليوم شو اسوي بيك اليوم؟ لك يقول لي دز لي طلبات، لك قوة الفيس مالك محظور من قد ما تدز طلبات للبنات. خله خاطر انصب عليه. الو، مرحبا. الو، مراحب. اقول لك، انت مو اسمك نجم؟ انا نجم، ايه. اي، انا شفتك العصر بالشارع وجبت رقمك واني معجبة بيك. زين، انتم وين بيتكم؟ انا بيتنا قريب عليكم كلش. يعني انت بالمنطقة يمنا؟ اي، يمكم بالمنطقة، بس انت ما تعرفني، انا اعرفك. زين، هذا اشوفك. اقول لك، هسه انا ما عندي رصيد، حاول لي كارت حتى فد شوي اخابرك ونتشاوف، ماشي؟ دقائق دقائق يجيك الرصيد، يا بعد قلبي. okay، لك صاير ثقيل مو؟ خلي يجيب لي رصيد، خلي اروح اقعد يمه. شوي يا حليوه، تدليلي يا حليوه. ها نجم، خير؟ ايش عندك؟ شو فرحان وترقص؟ هيج، ماكو شيء، يعني واحد فرحان ما يفرح؟ هسه اروح راس الشارع واجي. ثقيل مو؟ ولا كسر، لو تخابرنا هيفا وهب ما طلع لها بهالحر هذا. يلا، خلي يجيب لنا كارت. الليلة عيد، الليلة عيد. إيه نجم، لمن هذا الرصيد؟ الي جاي انزل تلفوني. تم التحويل، خل اخابرها. الو، وصلك رصيد؟ اي ضلعي، وصل الرصيد يا الثقيل. ولك هاي انت ناصب عليه، ولك الرصيد جبته 200 والله. تعال جيب فلوس الرصيد، تعال تعال وقت، تعال تعال. اخذ 5 رصيد، صار ساعة تكذب عليه. تقول له، تقول لي جيرانكم جيرانكم، تقول لي جيرانكم. تليفونك. تليفون. شلون تقول لي جيرانكم؟ انا ايش علي غير اني ادز لك طلبات وانت وانت تدور. انت تصب علي، انت تصب علي. جيب فلوس الرصيد. انت زاحف. رجع لي. انت زاحف. من زاحف؟ انت زاحف. انا زاحف؟ على روحي من قهرها العالم، هذا شفتهم عاشرتهم ونادم ما بيحل.